رضيت تعطيني. شو لفقت سمنه؟ لا ما لفقت، الرفوف مليانة امي. يبعت لحم هالدبه، لكان شو قصة؟ لتكون ما عرفت انه نقدي. عرفت، اعطيتها 100 ليرة عم زبطتها بخلقتي. عمرينا، عمرها ما تنتفع، روحي لعند ابو زياد، صحيح غلوجي بس وشه ضحوكي. كمان رعد عم يطلعي له برات الدكان اللعنة تقليها. يبعت له قتله هو الثاني. رح اروح افهم شو القصة انا. امي روحي. ليش مبكر اليوم؟ قلعوني. مليون مرة قلت لك لا ترد بوش معلمك، كبر الراس بيعمل لك كثير وقليل. ما ردي. تعال شوف احكي لي شو صاير معك. امي من وصلتي على المعمل صاحب المعمل قلعني. إيه معلش بجوز مؤقتا لانه السوق واقف هلا. لا واقف ولا شيء، الشغل متلتل تلتله، وصاحب المعمل بده امبار. لكن ليش قلعك؟ ما بعرف. بدك اسال كمان. سألت قال لي معملي وانا حر فيه، بس في واحد امي من العمال وغوشني. وغوشك شو قال لك يعني؟ قال في اثنين اجوا سألوا عني. ايه لك شو ايه صاحب المعمل مشان هيك خايف قلعني. لك شو فيها؟ هلا كل ما حدا سأل عن حدا ببطلوه من شغله، معناتها ما بيعود حدا بيسأل عن حدا. امي مو حي الله حدا. حدا مين لك؟ حدا حدا حدا. وليه؟ شو عامل؟ مو عامل شيء امي، اصلا انا لو عامل شيء كنت ما خفت، كنت انتحرت. فوت لجوا، واذا بيندق الباب ما بتفتح لحدا، فهمت؟ روح. فتحت خبط. شو انت الثاني كمان حدا سائل عنا؟ ليش عرفته؟ ليش انت عامل شيء؟ انت شو عامل؟ اجوا يسالوا عني مشان يسالوني عنك شو عامل؟ لك فوت وين فوت ليك، خبوا بالمطبخ، انا رايحة لعند ام هاني شوي وراجعه. اوعى اوعى تقولي انك مو عامل شيء. شو بدي احلف لك اني مو عامل، مو عامل شيء؟ لا تحلف لي، تذكر. شو في؟ حاطوني من شغلي من تحت راس اخوك. شو دخل اخي بشغلك؟ اجوا يسالوا عني مشان يسالوني عنه. شو بدهم منه؟ ابصر شو عامل او شو حاطي، ما بتعرفي غبي. انا مو غبي، لك غبي و60 غبي، لو ما كنت غبي ما كنت ورطتني. لك شو هالحكي يا اخي اللي عم تحكيه؟ بلكي حدا متبليني تبلي، ضروري يكون عامل شيء. هذا كله مو مهم، المهم انا هلا صفيت عاطل عن العمل. ليش هلا شو وصلهم لك؟ شو عرفهم انه بتشتغل هنيك؟ شلون شو عرفون؟ شلون شو عرفون؟ هدول ما في شيء بيعصى عليهم، بيعرفوا البرغوت ان كان برغوت ولا برغوته. لا بدي فهمني شو القصة؟ قصة شو امي؟ كمان سائلين عنك عند ام هاني. ليش سائلين عن ايش سائلين؟ ما كانت تقر، بس هي طلعت من الدكان، طلعت هيك وهيك على راس الحارة، تأكدت انه ما في حدا بالشارع، عافية هلا بسكر دكانتي وبالحق. ام بديع، يا ام بديع. ايه طمنيني احكي لي. ما بحسن بحكي هون، بدي احكي انا وياكي على جنب. فوتي على المطبخ. لك اختي ما بدي فوت على المطبخ. ما في حدا غريب الاولاد؟ هلا بلا غريب وبلا قريب، الاب ما عاد وثق بابنه يلي هو مخلفه. تعي لكان بنحكي عنا بالاوضه. وينكم يا اولاد؟ لا تقولوا لحدا انه انا عنكم، ما بدي حدا يشوفني هون. ها طمني ما عاد حدا يفوت لعنا، انت طلعتي اشجع وحده.